بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان واخوات، مرحبا بكم معنا في درس جديد من سلسله تعلم برامج ستيج جيستيون كوميرسيال اي 7. ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا سيزي ديال لانفونتير. دونك هنا كتبقى على حساب لا سوسيتي. كاين دي سوسيتي اللي كيديروا لانفونتير جورناليي، كاين اللي كيديروا بار سيمين، كاين اللي كيديروا على كانزين، كاين اللي كيديروا بار موا 3 موا 6 موا. ولكن اغلبيه السوسيتي كيديروا في لو 31/12، يعني باش كيعرفوا مثلا ليطا دي ستوك ديالو. دونك باش نديرو هاد العمليه في برنامج ستيج، دونك كنمشيو ندخلو للبرنامج، كنمشيو لمنيو تريتمون، يعني من بعد ما كنكونو داخلين الفيشي ديالنا كنمشيو لمنيو تريتمون، كنجيو هنايا سيزي دانفونتير. دونك كيعطينا هاد النافذه هادي تيب دو تريتمون، دونك سيزي دو ريغولاريزاسيون، تيب دانفونتير واش بغيتيه مثلا كيميل دو ستوك ولا ستوك على دات انديكي. الا درنا مثلا على دات انديكي مثلا كنحددو ليه لا دات، يعني لا دات دي جور، يعني لو مومون لا اون با فار لانفونتير ديالنا. سينو كنخليو مثلا كيميل دو ستوك، كنديرو اوكي. هنا كيقولك en cas de réalisation de la valeur du stock, il est conseillé de procéder à un réajustement préalable des valeurs du stock. Souhaitez-vous lancer cette procédure؟ نديرو ليه وي. دونك ملي كنديرو ليه وي كيعطينا هنايا واحد ليطا ديال كاع لي زارتيكل اللي عندنا مثلا اون ستوك. دونك باغ اكزومبل مثلا جينا هاد لارتيكل الاول اللي فيه مثلا 232 في لا كونتيتي، نديرو ليه مثلا حنا راه عندنا 300. لو بري مثلا اون با با لو شونجي، سي لو ميم بري. نديرو اونطري، لاحظتو هنايا يعني من لارتيكل الاول درت اونطري داز ديال لارتيكل الثاني، وهنايا راه الا شونجي هاد لا كونتيتي هنايا كانت 232 ولا 300. الارتيكل الثاني مثلا غنديرو بان كانت عندنا 140 نقولو عندنا 150، مي لو بري ديالها ماشي 450 و 500. دونك فوالا هنا يعني كيديرلك لا كونتيتي 150 و لو بري كيديرلك 500 ماشي 450. دونك داز لينا لارتيكل نيميرو 3. مثلا هنايا غندير عندنا في لا كونتيتي 109 غندير عندنا 240. لو بري سا شونج با. هنايا مثلا منغير والو. لو كابل مثلا عندنا واحد 4500 متر. لو بري سا شونج با. ديسك دور مثلا عندنا 98 نقولو عندنا 100. نجيو لهنايا مثلا، دونك نجيو هنا لارتيكل هذا اللي عندنا فيه 206 نقولو عندنا 300. لو بري سي 350. هذا باغ اكزومبل نقولو عندنا 160. لو بري سا شونج با. دونك نهبطو هنايا مثلا نقولو عندنا 150. هادي عندنا فيها 320. لو بري ديالها 220. نديرو اونطري. دونك هنا باغ اكزومبل مثلا بغينا نخرجو من هاد لانفونتير، خصك ضروري دير اونجيستري، سينو الا جيتي وركتي على كروه هنايا غيعطيك هاد الميساج ديرور كوم كوا بان لي فالور سيزي ne seront pas enregistrées. كيقول كونفيرمي هنا لا فيرميتور ولا لا. دونك حنا بيسكو مثلا درنا لانفونتير ديالنا، دونك بغينا نسجلوه، دونك بغينا ياخدو سميتو اون كونت. غنديرو نو، كنديرو اونجيستري. souhaitez procéder au réajustement des valeurs de stock. نقول ليه وي. دونك فوالا يعني هنا كنكونو مثلا سيبوزو مثلا كنكونو مثلا سالينا الخدمه وما كاينش لانفونتير، كنجيو كنعاودو نفس العمليه. مثلا هنايا نجيو نغلق ليه مثلا نجيو نكملو لانفونتير ديالنا، كنجيو للمينو تريتمون سيزي دانفونتير ونكملو لي زارتيكل ديالنا. دونك باش نعرفو هاد العمليه دازت ولا ما دازتش اللي كنا درنا دابا، كنجيو هنا للمينو تريتمون دوكيمون دو ستوك، كنلقاو زاديه واحد دو لين هنايا ME ou MS. Donc ME mouvement d'entrée, MS mouvement de sortie. Donc إلا جينا كليكينا على mouvement de sortie كيحاول يحيد ليا يخرج ليا كاع هادوك لي زارتيكل اللي درت فيهم لا ميزاجور. كان 232 حيدها، غياخدها اون كونت، يعني ياخد اون كونت سميتو لا ميزاجور اللي درت ليه جديده اللي هي غتكون في هاد الموفمون دونطري.
ولا 300. دونك كانت هذه الطريقه يعني كيفاش نديرو لا سيزي ديال لانفونتير ديالنا. دونك الى عجبكم الدرس حاولوا تشتركوا معنا بالنسبه للناس اللي ما مشتركينش. بالنسبه للناس اللي مشتركين يحاولوا يديروا لنا واحد الجيم ويدعمونا بالبارطاج. ولا عندكم شي تساؤل خليونا في لابارتي كومونتير. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.